بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. هذا الفيديو غنقدمه لتلاميذ السنة الأولى بكالوريا، وغنخصصو النهايات المثلثية. من طبيعة الحال ما غاديش نحصروا جميع الحالات، وإنما غنحاول ما أمكن نجمع الحالات الممكنة. الحالة الأولى ليميت ديال كوسينوس إكس على كوسينوس 2 إكس عند بي على 2. ثم ثانيا ليميت عند صفر ديال طونجونت 3 إكس على سينوس 2 إكس. ثم ثالثا ليميت عند صفر ديال سينوس 2 إكس ناقص 2 سينوس إكس على إكس أس 3. ثم رابعا ليميت عند صفر ناقص ديال جذر 1 ناقص كوسينوس إكس على طونجونت إكس. ثم خامسا ليميت عند صفر ديال 1 ناقص كوس 2 إكس على سينوس 2 ديال إكس على 3. ثم سادسا ليميت عند صفر زائد ديال 1 ناقص كوس جذر إكس على سينوس إكس. ثم سابعا ليميت ديال سينوس إكس ناقص 1 على 2 إكس ناقص بي الكولوس 2 عند بي على 2. ثم ثامنا ليميت ديال جذر 3 كوسينوس إكس ناقص سينوس إكس على إكس ناقص بي على 3 عند بي على 3. إلى الجواب. دونك الحالة الأولى هي ليميت ديال كوسينوس إكس على كوسينوس 2 إكس عند بي على 2. أول شيء نقوم به في النهايات، يعني جميع النهايات في الحالة العامة، هو التعويض. نشوف واش عندنا أصلا يعني النهاية تخرجنا عدد أو لا نهاية أو شكل غير محدد. دونك إلا رسمنا الدائرة باش غنذكرو بالقيم ديال الكوسينوس وديال سينوس. دونك الدائرة يعني محورين ديال الكوسينوس ثم سينوس. دونك هنا كوسينوس إكس وهنا سينوس إكس، هنا صفر ثم بي على 2 ثم بي. دونك الكوسينوس ديال بي على 2 كنشوفو بأن الكوسينوس ديال بي على 2 يساوي، دونك هنا لدينا كوسينوس ديال بي على 2 غنسقطو على المحور ديال الكوسينوس غنلقاو صفر. ثم الكوسينوس ديال 2 مضروب في بي على 2 هي كتساوي كوسينوس ديال نختزلو، دونك الكوسينوس دو بي اللي كتساوي كوسينوس بي كتساوي ناقص واحد، هنا واحد، دونك كتساوي ناقص واحد. إذا هاد النهاية كما كتلاحظوا ليميت عند بي على 2 ديال كوسينوس إكس على كوسينوس 2 إكس كتساوي صفر على دونك على 2 إكس على ناقص واحد. هنا غنشير لواحد الحاجة أساسية كيوقعوا فيها التلاميذ من طبيعة الحال كنشوفهم في لاكلاس فاش كندرسهم، هو أنه مازال كيتلفوا بين صفر على عدد على ناقص واحد اللي هي صفر، ولا ناقص واحد على صفر اللي كتساوي إما بلس لانفيني أو موان لانفيني. دونك هنا يساوي صفر. الحالة الثانية ثانيا ليميت ديال طونجونت. دونك أول حاجة كما درت سابقا غنعوض. دونك طونجونت لدينا طونجونت ديال صفر، طونجونت دو زيرو هي لاحظوا من الدائرة طونجونت صفر هو المحور، كنسقطو على المحور المماس عند النقطة واحد. دونك طونجونت ديال صفر هي صفر، دونك طونجونت دو صفر هي صفر. والسينوس ديال صفر، نرجعو للدائرة، سينوس ديال صفر غنسقطو على المحور ديال السينوس غنحصلو على صفر.
دونك ماشي بحال الحالة الأولى. هنا عندي صفر على غنكتبها واخا ما كان نورمالمون مخصناش نكتبها في هذا فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. الآن فاش كنحصلوا على شكل غير محدد خصنا نقلبوا على طريقة باش نحيدو هاد الشكل غير محدد ونلقاو لا ليميت. دونك لا ليميت ديال طونجونت، دونك نذكر بعض لي ليميت. دونك عندنا ليميت ديال سينوس اكس اللي معروفين، سينوس اكس على اكس في صفر يساوي واحد. ثم الحالة الأولى. الحالة الثانية لا ليميت ديال واحد ناقص كوسينوس اكس على اكس أس 2 يساوي واحد على 2. هادو ما نحتاجوش نبينوهم، يعني كان عند صفر دائما انا كنستعملوهم مباشرة. ليميت ديال طونجونت اكس على اكس في صفر يساوي واحد. نستعملو اطار لان هذه قواعد، فوالا نديرهم في اطار هكذا. الان نطبقوا هذه القواعد في الحالة ديالنا. عندنا ليميت ديال طونجونت 3 اكس، ليميت طونجونت 3 اكس على سينوس 2 اكس في صفر سينوس 2 اكس يساوي لا ليميت زيرو ديال طونجونت 3 اكس. نغير الكتابة فقط، مضروبة في واحد على سينوس 2 اكس. دونك يساوي لا ليميت زيرو ديال طونجونت 3 اكس. انا غنقسم على نفس العدد اللي عندي هنا اللي هو 3 اكس. بما ان قسمت غنضرب في 3 اكس ثم نضربها في واحد على سينوس 2 اكس. غنقسم على نفس العدد 2 اكس ونضرب في 2 اكس. غنحاول نبسط الكتابة. نحصلو على لا ليميت في صفر ديال طونجونت 3 اكس على 3 اكس نضربها في واحد على سينوس 2 اكس على 2 اكس. ثم غندير بلون مغاير ما تبقى، يعني هذه 3 اكس على 2 اكس. هنا ممكن نختزل اكس مع اكس. دونك حنا كنعرفو بان هاد لا ليميت تساوي واحد وهاد لا ليميت كتساوي واحد. اذا غتبقى عندي كنتيجة واحد في واحد في 3 على 2، يعني النتيجة غتبقى هي 3 على 2. دونك لا ليميت ديال طونجونت 3 اكس على سينوس 2 اكس في الصفر هي 3 على 2. نمر الآن للسؤال الموالي. ثالثا عندي السينوس ديال 2 اكس على اكس أس 3 ناقص 2 سينوس اكس. دونك غنعوض كما كنديرو دائما تعويض. دونك سينوس دو صفر هي صفر ناقص صفر على صفر كيعطينا فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. وبالتالي خصني نقلب على طريقة اللي نلقى بها النهاية. عند صفر ديال سينوس 2 اكس على ناقص 2 سينوس اكس على اكس أس 3. دونك كنذكرو بواحد القاعدة اللي هي أساسية. كنعرفو بأن
سينوس 2 إكس هي 2 سينوس إكس مضروبة في كوسينوس إكس، وهذه راه درتوها في الحساب المثلثي. دونك غنديروها في إطار أن قاعدة نطبقها يساوي لا ليميت زيرو. دونك غنديرو سينوس 2 إكس هي 2 سينوس إكس مضروبة في كوسينوس إكس ناقص 2 سينوس إكس على إكس أس 3. دونك غنهبط لتحت غندير يساوي. لاحظوا بأن عندي سينوس إكس كعامل مشترك 2 سينوس إكس، دونك غنديرو يساوي لا ليميت زيرو ديال 2 سينوس إكس عامل كوسينوس إكس ناقص 1 على إكس أس 3 اللي كتساوي ليميت صفر ديال 2 سينوس إكس على إكس مضروبة. حنا غنعملو بالناقص، دونك غنخرج واحد ناقص 1 ناقص كوسينوس إكس على إكس أس 2. لاحظوا بأنها فرقت إكس أس 3 رديت على شكل إكس مضروبة في إكس أس 2. الآن حنا كنعرفو بأن هاد النهاية هي 1 ثم هاد النهاية هي 1 على 2. دونك غنحصلو على ناقص 2 هي هادي مضروبة في 1 مضروبة في 1 على 2. غنختزلو ب 2 تبقى عندي النهاية هي ناقص 1. إذا لا ليميت ديال سينوس 2 إكس ناقص سينوس إكس على إكس أس 3 عن صفر يساوي ناقص 1. نمر إلى العملية الرابعة. رابعا هاد لا ليميت إلا عوضنا كما كنديرو دائما، دونك كنحصلو على راسين ديال 1 ناقص كوسينوس دو صفر هي 1 على طونجونت ديال صفر هي 0. دونك كنحصلو على 0 على 0 اللي هي الشكل غير محدث فورم انديتيرميني. دونك خصنا نبحثو على طريقة اللي نلقاو بها هاد النهاية. دونك ليميت و إكس طونفيغ 0 موان ديال 1 ناقص كوسينوس إكس على طونجونت إكس يساوي لا ليميت. نغير الكتابة 1 ناقص كوسينوس إكس عند 0 ناقص مضروبة في 1 على طونجونت إكس يساوي لا ليميت 0 موان ديال راسين 1 ناقص موان كوسينوس إكس غنقسم على إكس. دونك غنديرها بلون مغاير مضروبة في 1 على طونجونت إكس مقسوم على هادي إكس اللي ضربت فيها نقسم عليها مقسوم على إكس. الآن كتساوي ليميت صفر ما هادي إكس غندخلوها تحت الجذر، ولكن خصنا نردو البال بأن الراسين ديال إكس أس 2 كيساوي القيمة المطلقة ديال إكس اللي كتساوي يا إما إكس إلا كان إكس أكبر من صفر ثم ناقص إكس إلا كان إكس أصغر من صفر. حنا كنخدمو على اليسار ديال الصفر. دونك إكس كينعدم الصفر، الإشارة ديالو على اليسار غتكون سالبة، الإشارة ديالو على اليمين غتكون موجبة.
يعني غنخدمو دونك غنديرو غنزيدو واحد ناقص نراو بلون المغاير باش ما نساوهاش ناقص ثم واحد ناقص كوسينوس اكس على اكس أس 2. غنعاود نوضح هنا الا حيدنا الجذر مع اكس أس 2 خصنا نقلبو الاشاره لان هنا كنخدمو على اليسار ديال الصفر واليسار ديال الصفر اكس كيكون سالب وبالتالي الا درنا ناقص مع ناقص نرجعو للصيغه الاولى اللي عندنا دونك مضروبه في واحد على طونجونت اكس على اكس. نحن نعلم ان هاد لا ليميت تساوي واحد وهاد لا ليميت اللي تحت الجذر تساوي واحد على اثنان حسب الخاصيات اللي ذكرنا سابقا. اذا كتساوي ناقص جذر ديال واحد على اثنان. اذا الليميت عند صفر ناقص ديال جذر واحد ناقص كوسينوس اكس على طونجونت اكس يساوي ناقص جذر ديال واحد على اثنان. العملية الأخرى ربما العملية الخامسة. دونك العملية الخامسة خامسا لا ليميت هنا غنعوضو نلقاو واحد ناقص كوسينوس دو صفر هي واحد على سينوس دو صفر هي صفر. دونك نلقاو صفر على صفر شكل غير محدد فورم انديتيرميني. دونك نحسبو باستعمال الخاصيات اللي كنعرفو لا ليميت عند صفر ديال واحد ناقص كوسينوس اثنان اكس على سينوس أس 2 ديال اكس على 3 يساوي. نذكرو بالخاصيات اللي غنستعملو هو الاول. دونك كوسينوس 2 اكس كوسينوس 2 اكس شفنا في الدرس بان كوسينوس 2 اكس كوسينوس أس 2 اكس ناقص سينوس أس 2 اكس اللي كتساوي 2. يعني إلا عوضنا سينوس أس 2 بواحد زائد كوسينوس أس 2 غنحصلو مباشرة على 2 كوسينوس أس 2 اكس ناقص واحد واللي كتساوي في نفس الوقت واحد ناقص 2 سينوس أس 2 اكس. ثلاث تعابير الكوسينوس 2 اكس وكناخدو الانسب من طبيعة الحال. في الحالة ديالنا غناخدو التعبير الاخير. دونك ليميت يساوي واحد ناقص نعوضو كوسينوس 2 كوس 2 اكس بواحد ناقص 2 سينوس اكس. دونك غندير القوس واحد ناقص 2 سينوس أس 2 اكس على سينوس أس 2 اكس على 3 اللي كتساوي. دونك غنحيدو الاقواس غنحيدو واحد مع واحد ناقص مع ناقص غتبقى لنا 2. دونك غتبقى لنا 2 سينوس أس 2 ديال اكس على سينوس أس 2 سينوس أس 2 ديال اكس على 3. دونك لا ليميت ديال واحد ناقص كوس 2 اكس على سينوس أس 2 ديال اكس على 3 عند صفر. مباشرة غنفكرو في القاعدة اللي كتقول بأن لا ليميت ديال سينوس
إكس على إكس عند صفر يساوي واحد. دونك كنحاولو نكتبو على هاد الشكل. دونك يساوي 2 سينوس إكس أس 2. هاد الكتابة هي هاد الكتابة نفس الشيء، يا إما نديرو أس 2 على خارج الأقواس أو نديرو أس 2 على إن مقسوم على إكس أس 2. هنا قسمت على إكس أس 2 غنضرب في إكس أس 2 باش يبقى عندنا التساوي، ثم نضربها في واحد على سينوس إكس على 3، وندير هنا الأقواس وندير أس 2، ثم نقسم على إكس على 3 أس 2 ونضرب في نفس القيمة باش يبقى عندي التساوي. هنا الأقواس الآن كتساوي، نحاول نبسط، كتساوي سينوس 2 ليميت، عفوا هنا نسيت ليميت، دونك لا ليميت عند صفر دونك يساوي نفس الشيء هنا لا ليميت يساوي لا ليميت عند صفر ديال 2 سينوس إكس على إكس الكل أس 2. يعني دخلت هاد إكس أس 2 درتها داخل الأقواس ودرت الكل أس 2، نضربها في واحد. دونك ناخد هذا هو الأول، واحد على سينوس إكس على 3 كل على إكس على 3، وغندير نفس الشيء ندير الأقواس ندير أس 2. الآن ندير بلون مغاير ما تبقى. شنو غيبقى عندي؟ تبقى عندي إكس أس 2 مقسوم على إكس أس 2 على 3 أس 2. نعلم أن هاد القيمة تعطينا واحد، لأن سينوس إكس على إكس لا ليميت هي واحد الكل أس 2 يعني واحد، ثم هاد القيمة كلها غنحصلو واحد. هنا غنختزل بإكس أس 2 مع إكس أس 2، وكتبقى عندي النتيجة التالية 2 نضربها هنا 3 غطلع للفوق يعني 3 أس 2 اللي هي 2 في 9 يعني 18. دونك ممكن نكتب بأن لا ليميت عند صفر ديال واحد ناقص كوس إكس، واحد ناقص كوس 2 إكس على سينوس أس 2 ديال إكس على 3 يساوي 18. نمر النهاية الموالية. دونك سادسا الآن. دونك نفس الشيء نعوض بالصفر، نحصل على واحد ناقص كوسينوس دو صفر هي واحد على صفر، سينوس ديال صفر هي صفر، دونك يعطينا صفر على صفر اللي هو الشكل غير محدد، فورم انديتيرميني. دونك خصني نقلب على طريقة اللي عاد خرجنا لبر الأمان وتعطينا النتيجة الصحيحة. واحد ناقص كوسينوس ديال جذر إكس على سينوس ديال إكس يساوي لا ليميت ديال واحد ناقص كوسينوس جذر إكس مضربة في واحد على سينوس إكس. غندير بلون مغاير، هنا غنقسم على إكس، وباش يبقى عندي التساوي غنضرب في إكس. هادي إكس هي هادي عند صفر بلس. نعلم أن هاد لا ليميت كتساوي واحد، إذا كيبقى ليا نحسب الليميت الأخرى. دونك
غندير لا ليميت ديال واحد ناقص كوسينوس جذر إكس على إكس زيرو يساوي. أنا غندير تغيير متغير، ممكن نضع غاسين دو إكس، نضع يساوي جراند إكس. هذا يكافئ أن إكس يساوي إكس أس 2. دونك إلا كان إكس طون فيغ زيرو، هاد إكس يمشي لصفر، جراند إكس تا هو يؤول إلى صفر. دونك غتولي النهاية على الشكل التالي: ليميت ديال إكس طون فيغ زيرو جراند إكس ديال واحد ناقص كوسينوس إكس على إكس أس 2 اللي هي واحد على 2 حسب القاعدة. إذا هذه النهاية كلها هي واحد على 2. إذا الليميت عن صفر بلس ديال واحد ناقص كوسينوس جذر إكس على إكس يساوي واحد على 2. الحالة الأخرى سينوس ديال إكس ناقص واحد إلى غير ذلك. سابعا نفس الشيء الآن سينوس ديال بي على 2 هي واحد ناقص واحد على، هنا إلا عوضنا بي على 2 غنختزلو 2، هنا غنديرو 2 بي على 2 ناقص بي، غنختزلو 2 مع 2 غتخرج ليا بي ناقص بي، يعني صفر يساوي صفر على صفر، يعني شكل غير محدث. يعني خصنا نبحثو على طريقة اللي غنلقاو بها الحل. دونك إكس أون بي سور دو ديال سينوس إكس ناقص واحد، هنا ردو البال ناقص واحد راه مدخلاش مع إكس، يعني عدد بوحدو ماشي زاوية، على 2 إكس ناقص بي الكل أس 2 يساوي ماذا؟ دونك نديرو تغيير متغير، يعني باش نردو النهاية عند صفر. دونك هنا غنديرو إكس بتيت إكس، نضع إكس يساوي أو غرانت إكس يساوي إكس ناقص بي على 2. كنلاحظو بأن إلا كان إكس بتيت إكس طون فيغ يعني يؤول إلى بي على 2، غندير بي على 2 بي على ناقص بي على 2، يعني غرانت إكس طون فيغ صفر زيرو. دونك هاد النهاية غتولي على الشكل التالي: لا ليميت ديال إكس كبيرة طون فيغ زيرو، يعني عوض بي على 2 ولات نخدمو عند صفر، ديال سينوس ماذا؟ إكس صغيرة هنا تكافئ، نحسبو إكس شحال كتساوي، إكس يساوي إكس زائد بي على 2، يعني إكس زائد بي على 2 الكل على هنا 2 إكس. دونك 2 ندير اللون المغاير، 2 إكس شحال غتساوي؟ غتساوي 2 إكس زائد بي، يعني أن 2 إكس ناقص بي غتساوي 2 إكس كبيرة، يعني 2 إكس كبيرة الكل أس 2. نعاود نكتبها هنا. دونك يساوي، هاد النهاية كتساوي لا ليميت ديال سينوس إكس زائد بي على 2 على 2 إكس الكل أس 2 عند صفر. الآن ممكن نبسطو سينوس
إكس زائد بي على 2 بالطريقة اللي قريتو ديال سينوس أ زائد بي، أو باستعمال الدائرة وهي الأسهل، عفوا الدائرة المثلثية. دائما كنفضل الدائرة المثلثية لأنها كتكون أبسط. دونك هنا بي على 2 إلا اعتبرنا هادي هي إكس زائد بي على 2 تكون هنا إكس زائد بي على 2. دونك السينوس ديال هاد العدد هو هذا كيساوي هي هاد القيمة كلها كتساوي الكوسينوس ديال الزاوية إكس اللي هي هادي. يعني ممكن نقولوا بأن سينوس ديال إكس بي على 2 كيساوي هنا موجبة، يعني كتساوي الكوسينوس مباشرة، تساوي لا ليميت من زيرو. هاد سينوس إكس زائد بي على 2 غنعوضوها بالكوسينوس إكس على 2 إكس الكل أس 2. أنا نسيت واحد ناقص واحد، دونك غنرجع نصحح. ناقص واحد لحسن الحظ أنني انتبهت في آخر المطاف، ناقص واحد. دونك ناقص واحد كتساوي لا ليميت من زيرو، نعمل بواحد ناقص، ندير واحد ناقص كوسينوس إكس على ندير 4 نضربها في إكس أس 2. هاد النهاية حنا كنعرفوها معروفة اللي هي واحد على 2، دونك كتساوي ناقص واحد على 4 في واحد على 2 هي ناقص واحد على 8. يعني ممكن الآن نكتبو لا ليميت en x petit x tend vers pi sur 2 ديال سينوس x ناقص واحد على 2 x ناقص بي الكل أس 2 يساوي ناقص واحد على 8. دونك سينوس نشوفو شنو هي هاديك. نعم، نمرو للنهاية الأخيرة في التمرين. دونك النهاية الأخيرة ثامنا غنعوضو بي على 3، غنلقاو كوسينوس ديال بي على 3 ممكن نستعنو بالدائرة كما العادة. كوسينوس ثم سينوس بي على 3 تقريبا هي هادي، دونك الزاوية كبيرة، دونك السينوس ديالها كوسينوس كيساوي واحد على جوج سينوس. دونك هنا واحد على 2 السينوس غيعطينا جذر 3 على 2 القيمة الكبيرة. دونك ممكن نديرو جذر 3 مضروبة في واحد على 2 ناقص جذر 3 على 2 على بي على 3 ناقص بي على 3 يساوي صفر، وهنا يساوي صفر على صفر هي شكل غير محدد فورم انديتيرميني. الآن طريقة باش غنلقاو مثل هذه النهايات. حنا كنعرفو بأن غنحاولو نبسطو جذر 3 كوسينوس إكس ناقص سينوس إكس باستعمال الخاصيات اللي كنا كنعرفو سابقا. دونك كتساوي
غنعملو بجذر تلاتة أس 2 زائد 1 أس 2 اللي هي 3 زائد 1 يعني 4 جذر 4 يعني 2. مباشرة غنعمل ب2. دونك غتولي عندنا جذر 3 هادشي باش عمل اللي هو 2 نقسم عليه كوسينوس إكس ناقص سينوس 1 على 2 سينوس إكس. نعلم بأن راه غنذكر الخاصيات اللي شفنا سابقا. كوسينوس أ زائد ب يساوي كوسينوس أ كوسينوس ب ناقص سينوس أ سينوس ب، وهذه خاصيات أساسية اللي خصنا نعرفو. ثم كوسينوس أ ناقص ب كتساوي كوسينوس أ كوسينوس ب زائد سينوس أ ضربة في سينوس ب ثم سينوس أ زائد ب كتساوي سينوس أ كوسينوس ب زائد كوسينوس ب سينوس كوسينوس أ سينوس ب. ثم آخر وحدة هي سينوس أ ناقص ب، نفس الشيء فقط كتغير الإشارة. سينوس أ كوسينوس ب ناقص كوسينوس أ سينوس ب. الخاصيات اللي هي أساسية اللي خص التلميذ يعرفهم، إن تستعمل بكثرة. الآن ممكن نستعملو وحدة من هاد الخاصيات. دونك هاد الكتابة ديال جذر 3 كوسينوس إكس، دونك جذر 3 كوسينوس إكس ناقص سينوس إكس يساوي 2 عامل. نعاودو نكتبو الكتابة باش تبقى أمام ديالنا. جذر 3 كوسينوس إكس ناقص هنا إكس إكس ناقص 1 على 2 سينوس إكس. دونك غنحاولو نكتبوها على الشكل ديال سينوس. دونك عندي ناقص يعني غنستعمل هادي سينوس فوا الكوسينوس. دونك عندي ديجا الكوسينوس، غنشوفو شنو هي الزاوية اللي السينوس ديالها هي جذر 3 على 2، هي الزاوية بي على 3. دونك كتساوي 2 سينوس، غنعوضو جذر 3 على 2 بسينوس بي على 3 نضربها في الكوسينوس ديال إكس ناقص الكوسينوس ديال نفس الزاوية اللي هي بي على 3 نضربها في سينوس إكس. دونك الآن عندي هاد الكتابة غنحولها للكتابة التالية. سينوس أ ناقص بي يعني 2 نضربها في سينوس ديال بي على 3 ناقص إكس. وبما أن السينوس دالة فردية يعني ممكن نكتبوها على شكل ناقص 2 سينوس، نقلبو الكتابة ناقص بي على 3. الآن ممكن نحسب النهاية. إذن لا ليميت ديال هاد الكتابة ديال ناقص 2 سينوس إكس
ناقص بي على 3 على إكس ناقص بي على 3. عندما يؤول إكس إلى بي على 3 تساوي ناقص 2 ضربة في ليميت. هنا نضع إكس كبيرة يساوي إكس ناقص بي على 3. كنلاحظوا بأن عندما يؤول إكس إلى بي على 3 تعطيني بي على 3 ناقص بي على 3، يعني أن إكس يؤول إلى الصفر. دونك إكس إلى الصفر ديال سينوس إكس على إكس. هنا كنعرفو بأن هاد النهاية عند الصفر من طبيعة الحال كتساوي 1، يعني النهاية كتساوي ناقص 2. دونك لا ليميت الأولى كتساوي ناقص 2. إذا الليميت هنا غنزيد ناقص 2 دونك يساوي ناقص 2. إذا الليميت ديال جذر 3 كوسينوس إكس ناقص سينوس إكس على إكس ناقص بي على 3 إكس يؤول إلى بي على 3 يساوي ناقص 2. وصلنا لنهاية هذا الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد الناجي. متنساوش تبارطاجيو الفيديو على القناة ديالنا مدرسة الرياضيات والفيزياء، وتابعونا على صفحة الفيسبوك مدرسة الرياضيات. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.